مرحبا، كيف الحال؟ هلا دور ال low lunge من اليوغا. بنطعج الركبة اليسار ومنمد اليمين. لما نحط ايدينا على الارض بنمد اليمين وبنرفعها برؤوس الاصابع دقيقة ونتنفس. مدوها منيح، ما لازم نطعج ركبة. نطعج اليمين ومنمد اليسار، نحط ايدينا على الارض، بنمد اليسار، نرفعها على رؤوس الاصابع، نعين دقيقة ونتنفس. بنضلنا مادينها قد ما بنقدر، يعني ما تنزلوا الركبة ونحن مادين الساق تبعنا.